السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكل جرأة وغضب قبيبو كيرد على إيمان وكيقول ليها أنا سبابك باش تفرقتي على خطيبك اللي انتي مع سنوات هذه، وهو ما عينو لا في الزواج لا في حتى حاجة، عينو غير في الشهرة ياخدها منكم ومن ال buzz اللي باغي يطلع بها القنوات ديالو فقط لا غير. وهذا الكلام ما عجبش إيمان وتخاصمت مع قبيبو، ولكن قبيبو كيأكد ليها بأنها هي الخطيب ديالها ما عمرو ما بغاها وما عمرو ما يعني ما عمرو ما داها فيها، ولكن هادشي كله كيبقى غير كذوب، لان قبيبو هو حالف حتى يشتت عائلة دنيا باطمة كلها، لان هي سبب باش تفرقت مع مرته الاولى، مرته الثانية عفوا التونسية، لانه هو عنده مرة الاولى اللي ولد معها البنت، وعنده المراة الثانية اللي ولد معها داك الوليد سلطان، عاد تزوج بايمان باطمه. هاد السيد طلع ما ساهلش، خطير جدا على ديك العائلة اللي كيدمر فيها واحد بواحد وكيبان بوجه ملائكي قدامهم. علاش؟ باش ينتقم، باش ياخد شهرة كثيرة، باش ياخد فلوس كثيرة، لان دنيا باطمه ولا دابا بسببه هو كتغني في كباريات بعد ما تفرقت مع راجلها، وهو سبب الفراق ديالها مع الراجل ديالها محمد الترك. يعني هو كيدور وكيشتت، انسان مدمر بهذا المعنى. الله يصوب البنات كاملين والله يسهل عليهم، وما تنسونيش من الاشتراك و partage الفيديو.